ازاي تبدا في صناعه المحتوى؟ انا عارف ان انتم متحمسين زي ما انا متحمس بالظبط للسلسله دي، فيلا نبدا بسرعه وما نضيعش وقت. كنا اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن صناعه المحتوى، اهميتها وليه لازم تبدا، وايه المكاسب المهوله اللي ممكن تحققها من وراها. وانا في السلسله دي قررت اقول لكم على كل اسرار صناعه المحتوى اللي تخليك تبدا بدايه قويه جدا. في الفيديو ده هقول لك بعض النصايح هتساعدك تبدا على السوشيال ميديا لو انت زيرو اكسبيرينس في الموضوع، وهنصحك نصيحه مهمه جدا نفسي اي حد ينصحاني زمان. في مثل انجليزي بيقول اللي هو فيما معناه بالعربي يعني ان انت لو قضيت وقت كبير جدا تفكر في حاجه عشان تعملها عمرك ما هتعملها. عشان كده لو جيت وقفت اي حد في الشارع وسالته ايه الحلم اللي كنت بتحلم بيه زمان وهل حققته ولا لا، فبنسبه كبيره هيقول لك انا كنت مستني الوقت المناسب ولكن فضلت مستني عشان كده ما عرفتش انفذ اللي كان نفسي احلم بيه. عشان كده معظم الناس اللي عندها احلام واللي استنت الوقت المناسب عشان تحققها للاسف الشديد اصبحت احلام مؤجله ماشيه على الارض. المثال اللي انا قلته لك دلوقتي ده بالظبط ينطبق على صناعه المحتوى برضه. لو فضلت تقول انا هعمل فيديو بكره، هعمل فيديو بعده، هصور النهارده، هصور بكره، هستنى لما اجيب كاميرا، هستنى لما اجيب مايك، فانا بقول لك يا صديقي انك عمرك ما هتقدر تبدا لو انت بتفكر بالشكل ده. وده اللي ياخدنا لاول عنصر مهم في صناعه المحتوى واللي هي الفاليو او الفكره. صناعة المحتوى في الأصل والأساس هي عبارة عن فكرة. الفكرة دي معظم الوقت بتترجم لفيديو مرئي. يعني أنا مثلا كان عندي فكرة إن أنا أعمل محتوى تعليمي دراسي أساعد الناس اللي حواليا إن هم يكملوا تعليمهم، أساعد الناس اللي حواليا وأقول لهم إيه الكورسات المفيدة اللي ممكن ياخدوها علشان يطوروا من نفسهم، أدور على فرص مفيدة تساعدهم في حياتهم زي المنح والتدريبات في الشركات أو البنوك. تخيل بقى يا صديقي أنا كل الأفكار اللي عندي دي أنا ردمتها وما اشتغلتش بيها على نفسي وما عملتش أي حاجة تساعدني إن أنا أبدأ. ساعتها الفكرة دي اللي هي فكرة صناعة المحتوى نفسها إن أنا أبدأ صناعة محتوى واطلع للنور، زمانها دلوقتي اندثرت واختفت وما كانش اي حد سمع عنها. عشان كده احنا لو جينا رتبنا صناعه المحتوى حسب الاولويه فهتكون الفكره اللي بتقدم فاليو، الهوك، والستوري حاجه اسمها السي تي اي. طيب احنا كنا اتكلمنا عن الفكره وان كل واحد فينا عنده فكره يقدر يطلع بيها للنور ويعمل بيها محتوى. فالفكره دي طبعا يا صديقي لما تلاقيها مش هتكون فكره صامته موجوده في دماغك وخلاص. عشان كده الفكره دي لازم تطلع بصيغه محتوى مكتوب واللي هو السكريبت. الفيديو الجاي بقى هقول لك ازاي تكتب سكريبت قوي تحط فيه الفكره بتاعتك وتشد الناس فعلا. ومش بس كده، انا هقول لك على افكار تكتبها في السكريبت بتاعك تخلي الناس تتفاعل معاك فعلا. لو استفدت من الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، تستنى طبعا فيديوهات الكورس اللي جايه عشان بجد هيبقى فيها مفاجآت كبيره جدا. اشوفكم في الفيديوهات الجديده، سلام.